ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا ça va الحمد لله، ودايما القعدة والصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وكما راكم تشوفوا من هذه الاجواء انه الفيديو تاع السفر، وكما مكتوب في العنوان، الحمد لله الحمد لله بفضل ربي سبحانه قدرت اني نسافر الجزائر قبل رمضان. يعني راح تكون فترة قصيرة بحول الله، كما قلت لكم نعاود نرجع مصر ان شاء الله بربي، يعني نصوم يامات هنا ويامات اللي هي كتبت باذن الله والله اعلم. فالحمد لله بدا السفر تاعنا، يعني كانت متعبة بصراحة، يعني تعبت بزاف هذه الخطرة، يعني ممكن لانه محمد هو يكبر مانيش عارفة. الحمد لله، مع انه دائما نقرا الحيلة، نقص ال bagage اللي نرفدو في يدي، mais دائما يكون حاجة جديدة في الطريق اللي ما نديرلهاش حسابها. mais الحمد لله، يعني دائما نقولوا الحمد لله، معليش بكاع السلبيات اللي تكون كاينه في السفر، الحمد لله. راحة بعدها تاع نهار، من بعد خلاص يبدا ينقص هذاك التعب تاع les valises. يعني هنا اكثر حاجة دائما يعني تسقسوني شنو هي الحاجة اللي تعبك في السفر، يعني انا عن نفسي اكثر حاجة تعبني هي الشنط، يعني كي نرفد les valises. هو هذا الوضع احنا عادي، هو انا في الطيارة، ده مش شباك، هو ايه ده؟ ده جدار ولا ايه؟ ده مش شباك بقى، انا عايزة اقعد من الشباك ده. هو ايه ماله ده؟ مع السلامة. هو ايه هنا؟ بكرة نجيب لكم في الفيديو ده. هو ده الفستان، ودي ميتي ودي ميت ماما. انا طب انا مش صح بعيدي عشان تباني كويس. ده مش شباك، هو ده القبطان ولا ايه؟ لا بقى انا عايزة اقعد من الشباك كده. ده المية بتاعتي يا صحباتي. استنى، القبطان هو ده مش شباك، ده مش شباك يا صاحبي، ده مش شباك يا صاحبي، وجنب الشباك يا صاحبي، انا في الطيارة يا صاحبي. دوسي. هتقعدي جنب الشباك انتي، شيلي ايدك. انا عايزة اقعد جنب الشباك. بس انتي قاعدة جنب الشباك. ماشي يا عم، انت قبطان ولا ايه؟ انا مش القبطان، انا مصرية، انا جزائرية. طب انا عايزة اقعد جنب الشباك. طب انتي قاعدة جنب الشباك. يا عم بقى عايزة اقعد جنب الشباك كده. كما شفتوا يعني أسيلة متأثرة بجنب الشباك، يعني شافت عمر قري الفيديو قديم، هي يعني شافتها غير كيما في تيك توك، وقعدت تقول لي غير انا في الطيارة اللي جنب الشباك جنب الشباك، وكيما كان حاطه complet وهي جنب الشباك جنب الشباك. المهم الحمد لله. الماكلة هذه الخطرة، يعني دائما نقول السلبيات على الماكلة، mais هذه الخطرة عجبني، يعني عجبني داروا روز ودجاج، mais الطعم تاعو بجلبانه، فما على باليش يعني كاين مناطق ممكن يسموها اسم اخر. المهم يعني عجبني الماكلة هذه الخطرة، mais ما كليتش للاسف، يعني مع الدراري والله، يعني الماكلة كيما تحطت كيما تربدت، يعني حتى اسيا يعني كيما نقولوا كلات غير شوية، وطلبت انه يعاودوا يرفدوها parce que محمد يزغد كيما راكم تشوفوا هنايا، يعني ما شاء الله اللهم بارك ربي يحفظهم في زوج. mais السفر مع الدراري متعب، يعني متعب بزاف بزاف. كي يكون معاك راجلك ولا واحد معاك ممكن راح يخفوا عليك، mais انتيا في زوج تجيريهم لمدة تاع 4 سوايع طريق صعيبة، يعني 4 سوايع vol برك، يعني خلي واش تسناي في المطار ويعني كامل هذاك الشيء. فكما قلت لكم يعني هذا اكثر حاجة تعبتني هي les valises، والوقت اللي تروحي la PAF باش تجبدي les passeports تاعك، ونخلي محمد يروح يجري. المهم يعني تمرميده كحلة، البريستيج تاعي كاع يروح في المطار بالجري مور محمد، نولي خماري بجيها، حوايجي بجيها، نبدا كابتي في يدي. المهم الله لا يشوفكم، نتلاقى بيا في المطار لعبيها كاع ما تعرفينيش، تفاديا للإحراج، اللعبية ما تعرفيني ما نعرفك وما نزعمش، يعني عادي جدا. فالحمد لله الحمد لله يا ربي جازت شوية، ها هنا قعدي معاها هذا شوية يتكالماو شوية منا شوية منا، الحمد لله فاتت. يعني مهما يكون السفر تاع النهار وتعب تاعو مش كما السفر تاع الليل، هذاك تاع الفجر وكمان هذاك اكثر وقت، يعني اكثر سفرية تعبتني الخطرة اللي جيت فيها في الليل. المهم الحمد لله، heureusement جيت في Air Algérie، parce que سمعت انه كاينه طيارات راهم يكروهم Air Algérie، ما باليش علاش شنو هو السبب، mais راهم يكرو طيارات تاع شركات واحد اخرين بال staff تاعهم. يعني يجوا كامل ماشي جزائريين. En plus قالك الطيارات ماشي ملاح، يديروا ال retard بزاف بزاف. مانيش عارفه الا راهم يخلونا باش نقولوا تحية Air Algérie ولا انا نقولها. لا لا، كلش نركب في تاعنا بايجابياتها وسلبياتها، ولا نركب مع الناس ويزيدوا يديروا ال retard. فالحمد لله يعني لحد الان مازال ما طحتش فيهم، وان شاء الله بربي ما نطيحش كاع فيهم هذوك. تخيلوا مع دراري ونزيدوا ديروا لي ال retard. ايوا الخطرة اللي فاتت لقيتكم كاع تكومونتيو لي على يدك على حمراء حمراء وتقولوا لي شنو هذاك. ياك الخطرة اللي فاتت normalement قلت في الفيديو انه هذيك صبيغه درت في يدي فقعدت يعني دبغت. وهنا يعني شوفوا لي الجزائر الحبيبة، يا سلام، يعني منظر يشرح الصدر والله العظيم. انا déjà نكون في الطيارة كنتنهدها هذيك التنهيده كي نوصل للجزائر، يعني يكون قلبي هكا مزير، يعني غير نوصل تجيني واحد مانيش عارفه التعبير، يعني منين ذاك يخونني التعبير، من جاب تفهموني، يعني تتنهدي، يعني كيما بالك تكوني في ولاية واحدة اخرى وتجي لولايتك. شوفوا لي المنظر ما شاء الله، ربي يحفظ بلادنا يا ربي. غير توصلي الولاية تاعك تلقاي غير في الولاية الفلانية ترحب بك، تموتي بالسعادة، فما بالك انك تكوني في بلاد واحدة اخرى. انا نبقى غير نعس في الخريطة الفوقه، انا خرجنا من مصر، انا دخلنا ليبيا، انا وصلنا لتونس خلاص غير نوصل لتونس نبدا نشعر بالسعادة. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. قلقتي اسير؟ خلاص وصلنا، ورانا دوكا في الجزائر. في الجزائر الحمد لله. صحباتي وناني بتوجعني. معلش. واو جامع كبير ما شاء الله. سقفوا. أعطيتي لهم إشارة الانطلاق. سبقتي. هذاك الخوف اللي خلاها يتوغ، يعني اسيرة chaque fois تصرا لها هكا من الخوف تبدا غير تصفق وتوغ، يعني تجيها l'occasion. يلا صابلين صابلين حبيبتي فين؟ شكون؟ صابلين. صابرين؟ هاي برا فوق مازال اسيل، مازال الحكاية طويلة، ناخذ الشنط تاع بالك سهلة. وهكا نكونوا وصلنا la fin تاع الفيديو تاع اليوم. تهلاو لي في وقتكم كما قلت لكم، يعني هذا الفيديو بسيط جدا جدا، راكم معكم مع دراري باش نشرح لكم نصور. فكنتمنى الفيديو يكون. المهم.